Donc كنظن بانه غندوزو directement المحاولات. يمكن اول، المهم حنا غندوزو بصفة عامه، يعني كاين محاولات خطيره، محاولات ماشي اللي خطيره، ولكن غير باش نشوفوا الامور كيفاش دازت في المقابله. هذه كانت ديال واحد tir ديال موزيس تقريبا دقيقه 13. المهم اداء صراحة واحد علامة استفهام كبيرة على الاداء ديال باكاسو صراحه، ما عرفتش. هنا كانت واحد coup franc لعبت بالزربه، كنشوفوا موزيس بانه مشات à côté. coup franc لعبت من الصبار زوينة صراحة في الظهر ديال la défense. غتشوفوا هنايا كره لعبت بزربه، موزيس مشى في الظهر، مشى دخل بها مزيان، دار départ مزيان، dommage ما شدش فيها. يعني كاين واحد tir ديال باكاسو اللي ما كانتش cadrée حتى هي. كنشوف الدقيقة تقريبا 17، كيشدها هنا كتلعب كيضربها. ولكن انا اللي بغيت نرجع هو اللي عجبتني بزاف هي la passe ديال فاكا. اليوم فاكا انا متعني صراحه، surtout première mi-temps دار des passes زوينين بزاف. شوف هنا la passe فين غادي يلعبها، شوف شوف شوف، راه مزاحم هنا. شوف عند ضارب به واحد جوج ثلاثة، هذا لاصقو أربعة خمسة ستة. شو دابا هاد la ligne هادي كلهم فين كيشوفوا، كلهم كيشوفوا قدامهم. شوف على اساس انه غادي يلعبها à zéro، شوف فين لعبها فاكا ومديرونجي باللعاب، راه مبرزطو. شوف راه شادو في يديه، شوف كيفاش لعبها زوينة صراحة كانت تلعب. شوف بني يدر هنا فين كاين دابا، هنا ما دوش la passe لبني يدر، وكاين هنا شكون الهنوري هذا، passe زوينة je pense دوز لهم بجوج وما كاينش l'hors-jeu لان هاد اللعابه هذا مهرس l'hors-jeu. باكاسو قرب باش يضربها، للاسف ما مشاتش لل poteau، داز قريبه شوية. هذه كانت واحد double occasion، كانت واحد coup franc اللي كان سونطراها على ما اظن فاكا، انا ما شديتش من الاول، كان ضربها بنيد ضرب الراس، جبدها الجول وعاود ابو الفتح. ما فهمتش ان ابو الفتح يمكن ما كانش معول عليها ولا طاحت قريبه ليه، شي ضربها اللي ضربها طاحت قريبه ليه، donc ضربها الفوق. déjà هنا بعد عندك 20 دقيقة تقريبا زقلتي واحد l'occasion عندك. عندنا هنا مرة اخرى بني الدر، دائما فاكا. انا بعدا غتلعب واحد الكره زوينة الخوت، قلت لكم انا شفت شي حاجة اليوم ما مالفش كنشوفها في الوداد، والحق يتقال، فهمتي؟ الا كاين شي حاجة كنقولوها. فاكا هنا غيتلعب، شوف مع بني الدر هنايا، غترجع بوشا بوشا فاكا مرة اخرى. شو la passe الفاكا، الله الا هاد السيد فنان وحق الله فنان فاكا. شو la passe فين، شو مرة اخرى، شوف هذا دابا كلهم كيصحابو غادي يلعبها هنايا، شوف فين غادي يلعبها، نرجعوا لها، شوف فين غادي يلعبها، فنان والله الا فنان بالله. العالم بوشا فاكا مرة، شوف la passe كي دايرة الصبار، une seule touche، لعبه بني دار مشات لعبات زوينة، دازت كره ولكن هنا ما كملهاش الكره صراحة، تلعبه زوينة. قلت لكم شي حوايج ما عمري ما شفتهم انا في الوداد، اليوم كنشوفوا هاد الضريبة. بعدا علاش كنطالبوا باستقرار في التشكيلة؟ اللاعبين كيبداو يولفوا بعضياتهم، كنشوفوا فاكا مع الصبار مع بني الدر كيبداو يولفوا les mécanismes، كيبداو يخدموا. تلعبات زوينة، dommage ما كملناش صراحة. هادو من الحوايج الايجابية اللي شفنا اليوم، لان الحوايج السلبيين دائما كاينين في الوداد. هنا راه مشات مازال من باكاسو بني الدر، هنايا راه مشات à côté. Donc كما قلت لكم الحوايج السلبيين دائما كاينين في الوداد، ولكن الحوايج الايجابيين اللي قلال، يعني بطبيعة الحال نحاولوا نتكلموا على كل شيء. هنا كانت واحد ال tir ديال النجاري داز entre deux، هنا داز ما بين مصدق وموزيس، bien sûr موزيس راه ما صحيحش بزاف، النجاري داه عليه، دار واحد tir بال gauche. اول occasion ديال l'OCS كانت في يد ديال الحارس بن عبيد. نمشيو الدقيقة تقريبا 43، هنا واحد اللقطة ما tir مشات à côté لان ما ديكاجاش مزيان. الوافي حطها ف l'axe، هي normalement هاد الكواري ما كتحطوش في ال milieu terrain. مشينا l'occasion ديال l'OCS مرة اخرى دقيقة 46. هنا كنشوفوا بانه في اخر يعني الدقائق ديال الشوط الاول بدات l'OCS كتحرك شوية. هنا كنا شفنا السيزو ديال المودن غتلعب، الوافي غتسونطرا، تلعبات زوينة ولكن كتمشي فوق المرمى. هادشي فيما يخص الشوط الاول. غنمشيو للشوط الثاني مباشرة. غتسمحوا لي اخوتي ان la qualité غتهبط شويه، لانه مساكن كاع الخوت كانوا مبارطاجين يعني اللقطات في يوتيوب، كلهم كيضربوا لهم les lives ديالهم. Donc كنحاول ما امكن اني نجبد لكم اللقطات، راني كنتفرج وكنقيد en même temps. ها انتم، راه كنتفرج وكنقيد وكنقطع اللقطة وكنعاود نتفرج في التلفازه. Donc المهم صبروا معنا الخوت، qualité طايحة هنا شويه، ولكن غير باش نوصلوا لكم الفكره. هنا محاولة ديال الناسي بعد الدخول ديالو بطبيعة الحال في الدقيقة 45، يعني في la mi-temps دخل الناسي اللي كان دخل في بلاصة موزيس. Donc ديك المرة يمكن تكلمنا البارح على التدوير وقلنا الا باغي دير المداوره وباغي تشونجي اللعابه، خلي التشكيلة الاساسية تدخل بعدا، à partir deuxième mi-temps تقدر تبدل الوقت اللي قال لك راسك، ماشي مشكل. وهذه مزيان، حنا بغينا دابا نعتمدوا على التشكيلة الاساسية باش اللعابه يبداو يولفوا بعضياتهم. كنشوفوا هنا تلعبات مرة اخرى زوينه، بني يدير مرة اخرى، بني صراحة كنتحرك بزاف. ناسينا صراحة ما عرفتش شنو بغى يدير بها هنا، راه بغى يدير centre. انا normalement soit غضربها ال poteau بحال اللي دار في البيت اللي ماركا الثاني وتحيد، soit تحطها هنا passe، تحطها هنايا passe ساهله. ما عرفت شنو حطها، سونطراها للفوق، ما راه الاخر جاي لها مهزوز ولكن ما وصلش ليها. هنا غادي نمشيو مرة اخرى للاسفي. الصباغ هنا ضيع la balle، مشات في الظهر ديال المصداق. المصداق اليوم صراحة كانوا بزاف les erreurs من الجهة ديالو، داز à côté صراحه، الحمد لله داز à côté. هنايا البيت ديال فاكا والخدمة الكبيرة اللي دار الناسي، super joker ديالنا صراحه، فاش كيدخل دائما كيقدم اضافه اللي هي كبيره. مرة اخرى هنا ناسي كيدخل كيمشي بها كيدير ال centre، اي فاكا جاي من اللور، دخل وسط من la défense، خشاها حط فيها رجليه، بيت زوين صراحة ديال فاكا. دار ليها ال suivi، كتشوفوا هنا فاكا راه متبع، دار ليها ال suivi، سبق les défenseurs، ماركا. كان الهدف الاول. من موراها تقريبا ب2 دقائق شفنا بدات اسفي بدات كتغامر شويه. شفنا النجاري مرة اخرى كيدير واحد ال tir كيمشي à côté، دقيقة 68. واحد اللقطة هنايا ما فهمتهاش صراحه، بلاتي عفوا، ما بين فاكا والهنوري، مشاو بها بجوج، 2 contre 1، لان جوج اخرين مازال جايين في la défense. مشيتي ما فهمت انا هنوري فين مشى لهيه، واش فاكا ما عطاش ال passe في le moment exact؟ ولكن هنا ما عندهم يدير فاكا، لان كتشوفوا هاد ال défenseur هذا راه جاي عنده، كنشوفوا هاد ال défenseur هذا راه جاي عند فاكا، donc غادي يسد عليه l'angle. اللعيبة هي انه يخليه تيقرب كاع ويعطي la passe، اولا غادي يعطي passe هي هذيك. عطى الهنوري صراحه، شوف فين دفع، دفع اليسر. هنا جا المدافع وتدخل، دقيقة 83 مشى déjà ربح ب1. من موراها تقريبا بشوية كنشوفوا الهدف اللي كانت ماركت اللي ماركاو لوسيس. ما ديجاجاش مزيان، رجعات ناسي لاميرات تا هو ما خشاش رجليه مزيان. ما كتعذروا لانه في ال carré خاص يقيس اي défenseur، يقيس اي لاعب ديال لوسيس راه يقدر يطيح تمايا. مرة اخرى بن عبيد كضرب ليه في راسو بحال البيت ديال مانيما، دائما كضرب في الراس ديال بن عبيد وكتدخل للاسف. مشينا دقيقة 90، corner كانت لعبات. هنا je pense كان فاكا طالب بينالتي، لانه كان واحد يمكن واحد المدافع كان شادو. هنا كنشوفوا بانه ال centre اللي كان هنايا لا ماشي فاكا، هذا الوافي. فاكا je pense هو اللي سونطرا، الوافي كنشوفوه هنايا كان هذا هو المطالبة بضربه جزاء، ولكن صراحة كيبان انه شادو المود. نشوف اليد ديالو مشدوده، ما بينش مزيان. En tout cas ممكن هما راه رجعوا la VAR وقال لك ما فيها والو. هنا الاميرات ضربها ضربه في ال gardien اللي خرجها. هذا ال corner بالضبط حتى هو نفسه ال corner اللي ضربها الاميرات، هذا نيت. غيجينا corner واحد اخر مرة اخرى، فاكا غيدير centre زوين، الهنوري تهز بوحدو، الهنوري ضربها الوسط، ضربها الوسط. Dommage الهنوري صراحه، لانه تهز ال centre كان زوين وهو كان بوحدو، dommage ضربها الوسط. دقيقة 90 كنت تسجل الهدف الثاني. Après شفنا البيت ديال الناسي اللي كان تحيد من بعد ما رجعوا la VAR. هاد ما des transitions rapides ما كناش كنشوفوهم الخوت بزاف صراحه. واخا هنا هنوري تقل الكره، دار واحد مشى بعدا كره مزيان الهنوري في الاول، ضرب واحد خينه بيضاء مشى مزيان. ولكن حنا كنعرفوا la vitesse ديال الهنوري، ما يقدرش يطول بالكرة بزاف. فانا جا عطاها المفيد، مفيد لعبها الفاكا، une seule touche، داز لاميرات، عطاها الناسي، ناسي دخل بها، ضربها الوسط، دخلات مزيانه. ولكن dommage بان يعني الحكم كان رجع وكان قال بانه كاينه واحد la faute قبل ديال اللاعب مصدق. OK، donc غنرجعوا معكم دابا. هادو هما المحاولات اللي كانوا بالاهداف. غادي نشوفوا بطبيعة الحال كيف ما العادة الملاحظات اللي عندي، كيف ما العادة اللي بان لي انايا. بن عبيد، يمكن المرة الالف وحنا كندويو على هذه القضية ديال بن عبيد. مرة اخرى كره هنايا عادية سهله. ديما كنقول هذيك الثقة اللي عنده في راسو كتخليه شي نهار غادي الله يستر، الله يستر، يقدر يدير شي نهار يدير شي كارثه. هنا جاية شو l'espace في شو شحال بعيد عليه، بعيد عليه بزاف. شدي دفعتيها وكتسناه تيجي عندك، اضربها فيه. دابا هي الضربات مشات لل milieu terrain، دابا كنت ضربات ومشات جات poteau ولا ضربات وطاحت في شي واحد تما وضربها من تما ولا ما. صراحة كيدير دائما كيغامر، دائما كيغامر. ومشات هنا الكره، ما عرفت الصراحه، ديما كندوي على هذه القضية ديال بن عبيد، الثقة اللي عنده. شوف الكره فين مشات، جاب الله ناس دخل باكاسو. مرة اخرى هذه الحمد لله لانه ما كانتش خطيرة هذه هي. المهم تلعبات هنايا، الوافي كيردها ليه، غادي يشدها مرة اخرى، غادي يبقى يتسنى حتى كيجي عنده اللعاب. شوية شوية شويه، راه قاسها اللاعب، شو قاسها اللاعب. ديما كيغامر مغامره، كان يضربها يديها ليك تما. جوج المرات ديرها اليوم ودار، مازال الثالثه. الثالثة كانت اشد، زعما اقل صعوبه. عنده اتساع، كيشدو، كيبقى يتسنى اللاعب تيجي عنده. ما عرفت، ما كيقولش يقدر يزلق، يقدر يضربها فيه، يقدر، ما فهمتش انا. هنا غندخلوا بعض الاخطاء ديال بعض اللاعبين. صراحة الاغلبية الاخطاء اللي فيهم كاينه ما بين المصدق وابو الفتح اليوم في la défense. ما عرفتش انا، ما انا ابو الفتح اليوم ما فهمتش علاش كيدير هنا. هو مصدق. غادي نرجعوا بزاف اللقطات، تلقاهم كيتصاطحوا بجوجهم. شو مصدق فين كاين وشو ابو الفتح فين كاين. دابا مصدق normalement ها هو في la droite اللاعب، ما كيبانش لكم نتوما. باش نحيدو من هنا، فين انا نحيد انا من هنا ما يبانش لكم نتوما. ها هو اللاعب كاين هنا، غادي نطلعو لكم شويه. شي ها هو اللاعب كاين هنا، شو مصدق فين كاين ومخلي اللعاب هنايا. ابو الفتح خارج باش anticiper la balle، تصاطحوا هو وياه بجوجهم، مشاو في الظهر ديالهم. ها مصدق فين خلى اللعاب. شوف عاوتاني شنو داروا، مشاو ليه بجوج. شو ابو الفتح خلاه هذا اللي كان معاه ومشى عند اللعاب ديال المصدق. شوف دار الاخر، لعبها بال talon، مشاو بجوجهم. شو ابو الفتح هنا عفط عليه الاخر، عفط عليه ب les crampons، خلى كره ملعوبه ومشاو. باكاسو تا هوايا، باكاسو انا ما عرفتش واش اليوم مالو صراحه، بوحدو يشدها ويزيد بها كاع. وكان دابا كان باكا غيشدها ويزيد بها. شوف بوحدو، شوف فين عطاها، شوف فين ولينا، شوف فين ولينا الخوت. جاب الله ناس دخل الوافي من كره banale بالنسبة لي انا. جوج لعابات تصاطحوا، من بعد مشاو عاوتاني نفس الشيء. عرفتي روينه روينه روينه، كاين روينه، اخطاء بالجمله. شوف دابا هنا هذه بلاصة ديال ابو الفتح اللي خلاها خاوية. هنا غادي نشوفوا لقطة ما بين مصدق وابو الفتح، ما بين مصدق عفوا وبوشه. كره جاية ساهله، centre، مصدق بغى يلعبها الموزيس، تقطعات. ال centre هنايا بوشه تا هو بوحدهم، زعما كواري عاديين جدا. مرة اخرى مصدق، حنا شكرناه صراحه، وانا قلت بغيتو يكون في la droite لانه ما عندكش حلول، ما عندكش حلول. ولكن ما عرفتش في الظهر عاوتاني غادي يتخاد في الظهر ديالو، مشى داها ليه، جاب الله ما ضربهاش مزيان. في الظهر ديال المصدق مشى، شوفوا جاب الله ما ضربهاش مزيان. شوف منين داز، هو يحط la passe ما شنو بغى يضربها. شوف مشى في الظهر ديال المصدق. نقطة واحدة أخرى اللي كتجمع ما بين المصدق وأبو الفاتح مرة أخرى. أنا في الدقائق الأخرى 88. شوف كتلعب طويلة هنايا، شنو داروا بجوج مشاو. شو دابا ابو الفتح كيخلي بلاصتو، ها la ligne فين كاينه ديال الوافي، ياك؟ لان الوافي ماليني مثلا مع l'attaquant وحداه بوشه. شو ابو الفتح فين جاي وشو مصدق فين اللاعب اللي خاصو يبقى معاه. شوش داروا بجوجهم؟ ما فهمتش داروا، ما فهمتش. شوف فين ولات كره كره، ما فهمتش. كره ساهله، ما كيدوش بعضياتهم. مشكل كبير كاين ما بين مصدق وابو الفتح صراحه. بجوجهم، ها بجوجهم مشات لهم كره، مشات في الدار. صدقت شكون اللي غادي يمشي؟ غيمشي ابو الفتح اللي غادي يمشي للبلاصه ديال المصدق. ها المصدق فين ولا؟ المصدق راه كيشوف هنايا، مخلي هذا موراه. جاب الله هنا اللعب دفعها بزاف، وهنا كان تدخل ديال ابو الفتح اللي هو انا ابو الفتح كنعرفوا في هذه اللقطات هذه كيطير فيهم. OK، donc بالنسبة لي هذه الخلاصة اللي كانت اليوم في المقابلة من ناحية محاولات اهداف والملاحظات اللي كانوا عندي.